حاجه كان نفسي فيها بقالي فتره كده اهوت وعلشان الشقه التانيه ما كانش فيها مكان احط فيها الحاجه اللي انا جايباها ديت، فكنت بضطر ما اجيبهاش. انا كل مره نفسي فيها وعايزه اجيبها وما بجيبهاش. تعالوا اوريكم دلوقتي جبت ايه. جبت المطبقيه ديت، عايزه اقول لكم كان نفسي فيها بقالي كتير، يعني بقالي كتير وانا نفسي فيها. وطبعا اكيد يعني المكان بيفرق، يعني المكان بيفرق. انا كنت في الاول في الشقه التانيه كنت عامله ايه، كنت جايبه مطبقيه وحطها فوق الحوض كده، اللي هي الستانلس ديت، وكنت عامله عليها في الاطباق والكوبايات وكده هو. بس طول عمري نفسي في دي اكتر. بصي دي جميله قوي، وفيها من هنا بصوا زي ايه، بتصفي الميه وهي على الحوض. يعني بتحط كده تقريبا كده ماشي. وبعد كده هو هركب دول فيها، وبعد كده ايه، استنى، بعد كده تبقى كده، فاهميني؟ هعملها دلوقتي وهوريها لكم. يعني هغسلها الاول، همسكها اغسلها دلوقتي الاول، وبعد كده هغسلها، وبعد كده هركبها واوريكم شكلها هيبقى عامل ازاي. جميله قوي، حلوه قوي، ومش غاليه قوي يعني، فاهميني؟ يعني مش غاليه، على الاقل الخامه دي انضف من الستانلس اللي انت بتجيبيها، وانضف منها من الستانلس اللي تقعد تصدي. يعني انا كنت جايبه التانيه دي ستانلس وغاليه، وكنت اما اجي اغسلها تصدي مني برضو، واجي اصفي عليها اي حاجه تصدي. فدي بتبقى انضف واحسن. عايزه اقول لكم انا ما جبتش اصلا المطبقيه الثانيه من الشقه الثانيه، لسه ما جبتهاش، بس انا بصراحه مش هجيبها. يعني انا قلت ايه لو انا ما جبتش دي هضطر اجيب الثانيه، فانا بصراحه ما جبتهاش ومش هجيبها. خلاص ما دام جبت ديت، هي مش هتكفي كل اطباقي وكل كوباياتي وحاجتي، بس انا هجيب المطبخ. انا لسه لحد دلوقتي ما ركبتش المطبخ، لسه ما ركبتهوش، فلسه مستنيه برضو النجار. فانا مستنيه بقى النجار لما يجي، فانا هجيب المطبخ جزء هحطه تحت الرخامه دي، وجزء هحطه فوق هنا، وديت هحطها هنا هو جنبي على الحوض. فلو في اطباق ولا كوبايات ولا اي حاجه زياده هحطها في المطبخ، انتوا فاهميني؟ هحطها في المطبخ في الجزء اللي فوق، ولو احتجت ابقى اسحب منهم، فاهمين قصدي؟ بس ما اعرفش بصراحه لسه هتاخد مني كميه قد ايه، بس دلوقتي هنجرب ونشوف. بس هي بصراحه يعني جميله. يعني انت لو المطبخ عندك يسمح ان انت تجيبيها هاتيها، والله العظيم حلوه قوي. بصوا عامله ازاي، حلوه قوي، جميله قوي، وخامتها حلوه قوي. فهغسلها الاول واظبطها وارجع لكم. بصوا انا مسكتها غسلتها اهي، دلوقتي هعمل ايه؟ هي خلاص كده اهو اتركبت. هركب غلط ولا ايه؟ مش عارفه صح؟ جميله قوي، حلوه قوي على فكره. دي ب 240، فمش غاليه يعني، حلوه. حلوه ومش غاليه، احسن من التانيه اللي عماله تصدي، احسن من التانيه اللي بتصدي. بصوا اهي شكلها، اهي دي شكلها. ايه رايكم بقى فيها؟ وهي ديت بتاعت المعالق اهي.
بصوا عامله ازاي. هرص فيها الحاجه وهحطها هناك هنا، هوريها لكم دلوقتي. بصوا بقى قولوا لي بقى ايه رايكم فيها، حلوه ولا لا؟ يعني بصوا كمان ديت اللي هتنزل الميه على طول، اللي هتنزل الميه على طول. قولوا لي ايه رايكم فيها. بصوا دي بتتشال وبتتحط فيها المعالق والحاجه، بس انا بصراحه عندي ديت، يعني انا بصراحه عندي دي، فدي مريحاني جدا، فيها المعالق والشوك والسكاكين، فانا بصراحه مش هشيلهم منها. بس انتوا ايه رايكم في ديت؟ الناس بقى اللي عندها ديت يكتبوا لي ويقولوا لي مثلا الرصه دي صح ولا غلط، او انا رصه الكوبايات هنا اهوت، والاطباق الصغيره اللي هنا الغويطه، كوبايات الاطباق الغويطه هنا، والاطباق المفروضه هنا. عايزه الناس تكتب لي وتقول لي هي انا كده رصهم صح ولا رصهم غلط. الناس اللي عندها من المطبقيه دي تكتب لي بقى، احط الاطباق فوق ولا الكوبايات فوق، عشان انا لسه اول مره اجيبها وجديده بالنسبه لي، فمش عارفه، فقولوا لي هي كده صح ولا غلط. اكتبوا لي وقولوا لي. شوفوا وشكم على خير. هعمل دلوقتي صينيه مكرونه بشاميل عشان ما اطولش عليكم، اعمل لكم فيديو تاني، استنوا الفيديو التاني بتاع المكرونه البشاميل اوريكم طريقتي فيها، ويا رب تعجبكم، يا رب الفيديو كان عاجبكم النهارده، واشوف وشكم على خير. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ عايزه اقول لكم اقسم بالله وحشني التصوير بطريقه مش قادره اقول لكم. زهقت والله العظيم من قله التصوير. النت زي ما انا كنت قايله لكم، النت كان قاطع، ولسه النهارده اول يوم يجي الحمد لله، كويس جدا ان هو جه. بعد ما قعدنا نتصل بالشركات، الشركه 500 مره. عايزه اقول لكم اورانج دي مش قد كده والله العظيم، يعني احنا كنا في وي قبل اورانج كانت احسن. لا ويجي عليكم يوم 8 الباقه بتاعتكم فيها او ما فيهاش، يعني مثلا ايه، انت مثلا باقتك لسه ما خلصتش، يجي عليكي شهر يوم 8 في الشهر يقوموا قاطعين عليكي الباقه ومشغلين لك باقه جديده. انتوا فاهميني ازاي؟ يعني يقطعوا عليك النهارده 8 يقوموا ولسه باقتك مثلا في نصها ولا حاجه ولسه فاضل، لا يقوموا قاطعين لك الباقه ومدخلينك في الباقه الجديده كده من نفسهم، ويقوم رايح عليك الباقه التانيه. فبصراحه حوار وحش جدا جدا جدا. احنا كنا فيه مفيش الكلام دوت، تقعدي لحد ما تخلصي باقتك على راحتك، تقعد شهر، تقعد شهرين، تقعد شهرين، زي ما تقعد زي ما تقعد، ولما تخلص تعملي باقه جديده. لا اورانج ديت يوم 8 تقوم قطع لك النت على الكل، وتقوم ايه قطع لك النت على الكل وتفتح لك باقه جديده من نفسها. باقتك بقى لسه فيها ما فيهاش ملهاش دعوه. فبصراحه اورانج ده اي حد هيقدم على نت لسه ما قدمش يعني، او عايز يغير ولا حاجه، اوعوا تجيبوا، اوعوا تعملوا اورانج دي لا. تعالوا اوريكم ماما جات لي النهارده، ربنا يخليها ويديها الصحه، اول مره تجيلي في الشقه الجديده. فتعالوا اوريكم هي جابت لي ايه. والله العظيم انا لسه ما شفتش، وهي دايما على طول لما بتيجي بتجيب لي حاجات معايا، بس هي اول مره تجيلي الشقه دي، هي واخواتي النهارده كانوا جم يتغدوا معايا، واول مره يجوا لي الشقه الجديده دي. بصوا جايبه لي مكرونه، عارفين اللي هي معوجه كده يعني صغيره بس معوجه، جايبه لي الكيس دوت، مش عارفه ده قد ايه بصراحه. وجايبه لي كيس المكرونه الجلين ده، وجايبه لي كيسين سكر ماشي، بصوا هي جايبه لي ازازتين زيت، يعني جايبه لي الازازه دي، الزيت ده زيت تومي، جايبه لي الازازه دي وجايبه لي ازازه ثانيه، بس انا كنت عامله لهم النهارده سمك ورز وما كانش عندي زيت، فهي لما اول ما جت خدت الازازه اللي هي جايباها وقلبت بيها السمك، عشان انا كنت عامله لهم سمك، فهي كانت جايبه لي ازازتين زيت، فاخدت ازازه وادي ازازه وادي كيسين سكر اهو. جايبه لي كيسين سمنه،
مش نوع واحد. خلي بالكم الانواع دي انا اول مره استعملها، نوعين كيسين سمر. جايبالي فاصوليا بيضه، وجايبالي عدس بجبه بتاع الكشري اللي هو البني دوت. ماشي. جايبالي عدس اصفر، جايبالي رز، جايبالي ملح، كيسين ملح، جايبالي لسان عصفور، لسان عصفور، جايبالي باكو شاي، وجايبالي باكو شايتين. بصوا دي الحاجات اللي هي جايباها. ماشي. ربنا يخليها يا رب ويديها الصحة ودايما تعيش وتجيب. دي الحاجات اللي هي جايبالي، قلت اوريها لكم، قلت اوريكم الحاجات اللي هي جايباها لي يعني، وربنا يخليها لنا يا رب، وربنا كل واحد ربنا يخلي له امه ويديها الصحه ويديها العافيه، ويخلي له ابوه، واللي امه متوفيه الله يرحمها ويسامحها ويغفر لها، واكتبوا في التعليقات امين يا رب العالمين. وبس. وده فيديو النهارده، وكل اللي بقوله لكم وحشتوني ووحشني التصوير معاكم، ونبدا تصوير من اول وجديد. وعايزه افتح معاكم بث مباشر، بس عايزاكم تبقوا موجودين، يعني عايزاكم تقولوا لي افتح امتى وافتح معاكم بث مباشر. اشوف وشكم على خير.